زامي جيسبر راكم كاملين بخير. اطراسي غبرت لكم شويه، مابقيتش كنحط لكم فيديوهات بزاف، ولكن دابا صافي رجعت لكم. غادي نبقى نحط لكم فيديوهات اكثر، فيديوهات بزاف اللي تقدروا تستافدوا منهم بحال الفيديوهات اللي فاتوا. دونك كنت حطيت لكم واحد السونداج هنا ديال يوتيوب، قلت لكم اين سوجي في هادو اللي بغيتو. الاغلبيه فيكم بغا ديال شيئين، داكشي علاش بما انه وصلوني دو كوموند ديال شيئين قلت علاش لا انني ندير لكم فيديو ونشارك معكم داكشي اللي وصل. دونك واحد لا كوموند كانت فيها 18 ارتيكل كنصدر، وكوموند اخرى دوزت فيها شي 36 ارتيكل بحال هكاك. دونك علاش كنقول لكم هكا، حتى كان كيوصلني واحد لا كاستيون ديال شحال خاصه من الفوتوش ديال لي زارتيكل باش ما تشدش لينا في الديوانه. وواحد لا كوموند كندوزها الا بقى عندي سكرين غادي نحطو لكم هنايا، كندوزها فروم واي فيها 56 ارتيكل بحال هكا، كل ارتيكل فيها جوج ثلاثه، يعني داكشي مدوبل. وواخا هكاك ما تشدش ليا الديوانه، دونك خاص غير ما تكونش فايته 1000 درهم وصافي. المهم بالنسبه للناس اللي كيصيفطوا لي دي ميساج كيقول لي غبرتي مابقيتيش كتحط لي فيديوهات، حط لي فيديوهات جداد. الصراحه مؤخرا كنت كنفكر انني صافي غادي نحيد يوتيوب وغادي نحيد لو كونت انستغرام، يعني كنت غنحيدهم مره وساختفي. ولكن اللي خلاني علاش باقيه دابا مخلياهم وكندير لكم فيديو اخر جديد هو لي ميساج ديالكم. كانوا كيوصلوني بزاف ديال لي ميساج، سيرتو ملي كنت حطيت لكم الفيديو كيفاش انكم تقداو بوحدكم من شيئين، وعطيتكم واحد لو كود برومو ديال 20% اللي تقريبا كتقص لكم شي 250 درهم بحال هكاك. دونك بزاف منكم ملي شاف هذاك الفيديو صافي بغاو يدوزو لا كوموند بوحدهم، وكانوا عندكم بزاف ديال المشاكل. كاين اللي ما عندوش لا كارت انترناسيونال، كاين اللي عنده ولكن ما كدوش ليه لا كوموند. دونك هنا كان عنده مشكل ديال دوتاسيون خاصو تكون اكتيفيا، كاين اللي خايف ينسى شي ايطاب حيت اول مره غادي يدوز لا كوموند. دونك كانوا بزاف ديال الاسئله، داكشي علاش كنت كنقول صافي اليوم غادي نحيدهم شويه. كنقول لا صافي غدا خاصني نشوف هذيك البنت شنو دارت، وصافي دوزات لا كوموند شويه ثاني كتبان بنت اخرى كنقول بلا بعد غدا حتى توصل هاد البنت لا كوموند ديالها ولا حتى نكمل معها. دونك بقيت بحال هكاك حتى لدابا، وبداو كيوصلوني دي ميساج على انكم بغيتو فيديوهات جداد. دونك صافي قررت غادي نخليهم، غادي نخلي لو كونت غادي نخلي لكم انستغرام وغادي نخلي لاشين، ونحاول انني نزيد. يعني بما انني حطيت لكم داك الفيديو بزاف ديال الناس استافدوا منه، غادي نحاول نحط لكم فيديوهات اخرين على شيئين ولا بزاف د الحوايج اللي تقدروا تزيدوا تستافدوا منهم اكثر. وباش ما يبقاوش عندكم هاد المشاكل فكرت ان من بعد هاد الفيديو نحط لكم فيديوهات اخرين ديال المشاكل اللي باقي عندكم، ولا غادي نشوف هذوك لي كيسيون اللي كانوا كيوصلوني بزاف في انستغرام ولا في لي كومونتير. بحال مثلا كانوا بزاف اللي عندهم مشكل ديال عندهم لا كارت انترناسيونال وما كدوش ليهم لا كوموند. دونك هنا كان عندهم مشكل ديال الدوتاسيون. غادي نحاول ندير لكم فيديو فيه كيفاش اكتيفيو دوتاسيون يعني غير بوحدكم، ومعاه ثاني فيديو اخر كيفاش دوزو لا كوموند غير ب 200 درهم كتخلصوا لا ليفرازون غير 10 دراهم. غادي نحاول بالنسبه للناس هما اللي دوزو لي كوموند، وراه ملي كدوزو لي كوموند راه كيعطيكم واحد لي بوين كتبداو تجمعوهم. يعني في لا كوموند الثانيه من غير انهم كتنقص لكم هذيك 20% كتقدروا ديروا واحد سميتو لي بوين اللي غادي نوريكم كيفاش تجمعوهم، حتى هما كينقصوا لكم واحد 50 درهم. دونك راه في التوتال غادي تولي منقوصه لكم واحد 300 درهم. شوفوا هاد الفلوس راه كنتسالها لكم اللي كتنقص لكم. دونك هادو هما لي سوجي اللي كانوا كيطرحوا عليا بزاف. هادشي علاش فكرت انني نديرها لكم في فيديوهات اخرين. بغيت تقولوا لي اين سوجي اللي مهتمين بيه اكثر اللي نديرو لكم دغيا في الفيديو الجاي، وشنو لي بروبليم اللي مازال عندكم باش انني حتى هما يعني صافي باش نقادو هادشي ديال شيئين ورومواي. شوفوا تقداو حتى من رومواي غادي نخليها لكم فيه هذاك الشيء هو رخيص، خاصكم غير تقلبوا. الصراحه في هذاك الشيء رخيص راه نفس داكشي اللي كاين، يعني اللي كان ولا زيطاب ديال شيئين وداك الشيء كان في رومواي. من بعد حتى هما اللي كنتم مهتمين نخلي لكم كيفاش انكم تقدروا تقداو منها. قبل بعدا من ندوزو لي زارتيكل، انا دابا كنتفكر فواحد لو ميساج جاني البارح في انستغرام ديال واحد البنت صيفطت لي ميساج ما كنعرفش واش تقول لي انت كاع مسمومه. نيش انا الميساج بحال هكا وانا نقول في خاطري عاد كيوصلني دي ميساج بحال هكا كنتخلع، قلت ياك ما هادي شي وحده دوزت لها شي كوموند وجات عندي ولا تلاقيت بها ولا كنعرفها ولا شنو. وانا نقول لها السلام، قلت لها علاش تقول لي عطيتينا الكود ديال 20% ما عطاتوش لينا حتى شيئين. شفتوا الناس. شوفوا دابا صافي غادي نبداو. عرفتوا تقوش عليكم قوت الهضره، ولكن كما قلت لكم قبيله توحشت انني نبقى نهضر. عرفتي شحال وانا ساكته السيمانه كامله وانا غير ساكته. دونك عارفه في دابا صافي غادي ندوز. المهم غتكتب لكم واحد الكرتونه هنا ياك، ولكن كاينين ثلاثه هما هادو. دونك غادي نبداو بهم هما، عاد غادي نشوفوا الحوايج ولي زارتيكل داك التخربيقات والتويشيات وداكشي اللي كاين. دونك غادي نبداو بهذه هي الاولى. هذه فيها الصندال نوريها لكم. فوالا شوفوا داكشي علاش كنقول لكم لي صوندال ولا لي سبادري ولا داكشي ديال شيئين الصراحه زوين واعر لا كاليتي ديالو اللي زوينه ماشي فهمتوا.
دونك غادي نخلي لكم بيان سور لا فوتو فيها لو بري وكلشي. هاد لي طالون دونك كتاخذوا فيهم غير لي طاي ديالكم، ماشي شي حاجه زايده ولا شي حاجه ناقصه. كيوت. وغادي ندوزو لثاني حاجه. هاد السبادري الصراحه فنه واعره ولا كاليتي ديالها بلاتي. المهم انا ما كنقولش لكم واعره غير بحال هكاك، ولكن شوفوا راه نتوما غادي تبان لكم كيفاش دايره هذه. حتى هي كتافطوري بوانتور. كاينين شي وحدين اللي كتصيب بحال مثلا كتكتب يعني كتكومونديو على 37 كتوصلكم 38 كتوصلكم طاي كبر، ولكن كاينين اللي كتوصلكم طاي ديالكم. دونك حتى هذه كتوصل للطاي نفسها، يعني كوموندي 38 وصلت 38. غندوزو لهادي. عرفتوا هادو دابا انا هذا كرتونه كان كيسحب ليا خاويه. عرفتي شنو بحال بقى خاويه؟ لا عامره. عرفتوا هادي ماشي خفيفه بحال هازين شي حاجه ماشي شي حاجه خفيفه، شي حاجه بحال ما زينت شي حاجه صافي بحال ما زينت. نبقى نشرح لكم غنمشي بعيد. هذه الصراحه مخدومه مزيان. غادي نخلي لكم لا فوتو بيان سور باش تشوفوا لو بري ديالها. مخدومه هذه كتصلح للناس ديال لا مارش، راه ما كتحسيش بها بحال ما لابسه والو في رجلك. هذه حتى هي كيسافطو نفس بوانتور، يعني فيها 38، يعني خدت 38 وصلت 38. دونك ها هي زوينه. دابا غادي ندوزو للحوايج. غادي نديرها قدام ندير قلنا مره هذه الصداع، انا فيا الصداع. غادي نبداو بهادي. عرفتوا بعدا في الفيديو اللي قبل الفيديو ديال قبل اللي حطيت لكم شيئين وحطيت لكم الحوايج ماشي ملبوسين، يعني ما لبستهمش وتشوفوا شحال ديال لي كومونتير. الفيديو زوين ولكن كان عليك انك تلبسيهم. الفيديو زوين ولكن حنا كنبغيو نشوفوا الحوايج ملبوسين. عرفتي شحال ديال لي كومونتير؟ غنلبسهم من بعد ما تخافوش. غادي نوريكم هادي. المهم عرفتوا هاد ما عرفتش واش لي جاكيت، لا ماشي دي فيست، ما عرفتش. المهم بحال لي جاكيت هادو اللي خارجين كنخرجوا العام اللي فات ومازال خارجين هاد العام. اي فوالا كيفاش كتجي فيها هنا هاد لو كول سطيفات في النوار. كتجي بحال هكا، غير هادي راه طاي كبيره، هادي راه طاي ال. كتجي شويه هابطه من هنا من جهه الكتاف. كان كيسحب لي انها كتجي بحال هكا نيشان. كنت غنقول لكم هاد اللعيبه انها صغيره ولكن لا كتجي هابطه على الكتاف. دونك فوالا كتجي بحال هكا. حتى لي كولور اللي فيها زويونين. غادي ندوزو باش نشوفوا حاجه اخرى اللي هي النوار سروال. دونك ها هو الثوب ديالو غادي يبان لكم كيجي بحال هكا ومن تحت كيجي عريض بحال هكا. دونك غادي نخلي لكم لا فوتو ديال المانكان باش تعرفوا كيفاش كيجي في اللبسه. الصراحه الثوب ديالو زوين، غير هو ماشي ديال البرد. انا الثوب ديالو كيبين وخفيف، شفتوا انه كيبين وخفيف بزاف. دونك ماشي ديال البرد. تقدروا تلبسوه في البرد ولكن تلبسوا تحت منه شي حاجه، ولكن سي ميو كتلبس في الصيف ماشي ديال البرد. الثوب ديالو كيف ما قلت لكم كيبين ورهيب بزاف. ودابا غادي ندوزو لحاجه اخرى اللي هي هاد الشوميز. هاجي في المارون. هادي الثوب ديالها ماشي دان كيقولوا لي جو بونس غاتيفو. فوالا الثوب ديالو كداير. هادي طاي اس. دونك كتجي فيها سطيفات بحال هكا، فيها جويبات هنايا وسطيفات حتى في الكمام. شنو هي هاي كتحب لي ما فيهاش. اي فوالا دونك هي هادي بحال هكا كتجي شويه طويله. دونك غادي نخلي لكم حتى هي ملبوسه باش ما تعيرونيش ثاني في لي كومونتير تقولوا لي ما كتلبسيش لينا الحوايج كنبغيو نشوفوهم ملبوسين. دونك حتى هي غادي نلبسها باش تشوفوا كيفاش كتجي في اللبسه. دابا غادي ندوزو لحاجه اخرى اللي هي هادي. جو بونس هادي روب. هي شوفوا لا كولور انا كتعجبني شي كولور بحال هكا. هاد كيقولوا ليه بوردو هكا، ولكن المشكل انني ما كنشريش منهم بزاف. انا ديما حوايجي كتلقاهم كاملين في النوار. داكشي علاش
لي كوموند جايين غادي ندوز دي كوموند اللي فيهم حوايج كاملين جاولي. و اشنو غادي ندير؟ غادي نحاول ما ناخذ حتى شي حاجه في النوار، واخا هادشي راه مستحيل، ولكن غادي نحاول انني نبعد من النوار بزاف حيت عندي حوايجي كاملين اغلبيه ديالهم ولا كاملين في النوار. دونك فوالا لاغو بحال هكا كتجي طويله. غادي نخلي لكم هنا لا فوتو باش تشوفوا كيفاش كتجي في اللبسه. فيها السطيفات، كتجي هاد السطيفات حتى لتحت، وفيها واحد الفتيحه هنايا. دونك الصراحه هذه فنه، والثوب ديالها راه سابان باين. دابا غادي ندوزو لواحد غوب اخر لقيتوني مضربه معها كيفاش كدار وما فيهاش لي دخل لابليكاسيون نشوف كيفاش المانكا لابساها. دونك المهم هذه لا كولور فيها واحد الفتيحه هنا القدام. غادي نخلي لكم لا فوتو باش نتوما تعرفوا كيفاش كتجي في اللبسه. انا ما فيهاش لي دخل يقلب باش نعرف كيفاش كتجي في اللبسه. دونك هنا في القدام جو بونس كتجي بحال اكس هكا ولا. المهم غادي نخلي لكم لا فوتو نتوما غادي تعرفوا كيفاش كتجي. الصراحه الثوب ديالها مهم، هادشي ديال الصيف، الثوب ديالها بارد. فوالا دونك هذه هي لا روب. دابا غادي نشوفوا واحد جاكيت صراحه انا عجبتني زوينه، حتى نتوما غادي تعجبكم. بيان سور في النوار. ما فهمتش انا علاش كنهز هاد لاكولور من قبيله، وانا كنعاود لكم فيديو فيما كنهز هاد لاكولور وجهي كيبيض بزاف النور. دونك كتبان باهته، ولكن هي في النوار الثوب ديالها تقريبا بحال الدان. انا ما كنعرفش انواع ديال الثوب ديال الاثواب ولا الثوب بزاف، ولكن الثوب ديالها بحال الدان. دونك كتجي في الكماين بحال هكا. المهم كنهزها كنبان انا بيضه بزاف. دونك غادي نحاول انني نلبسها ونحطها لكم فيديو من بعد هذا باش تشوفوا كيفاش كتجي في اللبسه. شوفوا ثاني شنو كنوجدوا للبرد. بون كاينين هادو، كاينين اللي كيكونوا بوحديتهم كل كولور بوحدها، وكاينين اللي كيبيعوا كتلقاو 3 في باك واحد ولا جوج. دونك هذا كاينين فيه جوج، هذا فيه انا الصداع فيها البلون والنوار. غادي نوريكم فوالا كيفاش كيجيو. كاين اللي فيهم الكتبه هادو سامبل. دونك نوريكم كيفاش كيجيو. فوالا دونك هذه النوار. المهم قولوا لي انا وحده غادي تجي احسن، واش النوار ولا البلون. وهذه البلون. المهم انا سولتكم قلت لكم انا وحده غادي تجيني احسن، واش البلون ولا النوار. انا صراحه ومع نفسي حتى شي وحده ما جاتنيش مزيانه اصلا، ما كيجيوش معايا. بالاحسن في البرد نخلي شعري بحال هكا يضربني البرد صافي. دونك دابا صافي سالينا هادشي ديال الحوايج. دابا غادي ندوزو لهاد التويشيات اللي قلت لكم قبيله، هما اللي غادي ندوزو ليهم دابا غادي ندوز معكم لي بوشيت ديال التليفون بلاتي. فوالا كاينين هادو هنا 4. غادي نبداو بهذا. هذا ديال 11 برو، شي يبان لكم هنا كيبان مزيان. فوالا الصراحه زوين داكشي اللي فيه ديال الطقطق. وعندنا هذا ديال اكس. فوالا هذا عادي بحال هكا. وكاين واحد اخر حتى هو ديال اكس. كيفاش ما كيبانش علاش. المهم حتى في البلون فيها التسميطه بحال هكا زوين. غادي ندوزو لاخر بوشيت اللي هي هذه حتى هي ديال الايفون اكس. صراحه لي كولور ديالها فنين وزويونه. غادي ندوزو ثاني لهاد لي ماسك ديال شيئين. كنتو عارفين بلي راه مؤخرا عاد شيئين ولاو كيديروا هاد لي ماسك ولي برودوي داكشي كيجيو فيها 5. فوالا 5 ديال لي ماسك. شنو كاين ثاني؟ كاين هذا فيتامين. فوالا كيجي في هاد القريعه حتى هو. المهم اي حاجه غادي نخلي لكم لا فوتو باش تعرفوا لو بري ديالها. شنو كاين ثاني؟ كاينين هاد اللعيبات ما عرفتش خصنا نقرب من بعد. دابا كيبان. المهم هاد اللعيبات عرفتوهم، غادي نخلي لكم لو بري ديالهم. وكاين ثاني
هادو اللي كيلصقوا في الحيط. عرفتي الا دخلتوا البلاصه ديال فين كاين هادشي اللي كيلصق غتلقاو داكشي الصراحه زوين وواعر وبزاف. احسن حاجه هي في شيئين ان فيها يعني ماشي داكشي ديال ضرب المسمار والصق هاجي، ولا كاين هادو نيشان انهم كيلصقوا. كاين واحد اللعيبات حتى هما ديال التواليت غادي ندير لكم فوالا. غادي نخلي لكم لا فوتو باش تعرفوا الديالات، يعني هنا كتحطوا دي برودوي وهنا هذيك الفوطه. واحسن حاجه اللي عجبتني في هذاك ما كاينش انك كما قلت لكم ديروا مسمار وشينيور وشي حاجه باش تلصقوا، دونك كيصيفطوا لكم هذه تلصقوها بحال هكا. هنا كتجي بحال هكا وفيها هنايا هاد السيقه كتحيدوها سا مارش كتلصق بحال هكا صافي. احسن حاجه في شيئين هي في هاد الايبات بحال هكا زوينين. هنا مازال عندي هاد لا سانتور في النوار اللي كتجي بحال هكا. كاينه سانتور اخرى حتى هي في البلون، يعني سامبل بجوج كتجي بحال هكا من القدام. اكثر حاجه ضحكاتني في هاد لا كوموند هي هادي. شوفوا شحال صغير، واخا هكا كيبان لكم كبير ولكن شوفوا راه صغيره من صبعي، صغيره بزاف. دونك شوفوا هادشي كامل اللي وريتكم كنقول لكم زوين ولا خايب ولا صغير ولا كبير غير حتى يعني كنقول لكم غير بالشوفه. كيف ما قلت لكم مثلا بحال هاد لا سانتور ولا الاخرى ولا هادو قلت لكم انهم زوينين، انهم يعني مني شفتهم هكا راه كيبانوا زوينين. يعني هادشي راه عاد وصل، انا ماشي مجرباه باش غنقول لكم كيفاش في الحقيقه. يقدر بحال هكا انا نقول لكم راه زوين حيت كيبان لي زوين، ولكن من غادي نستعملها من بعد تقدر انها تقشر ولا انها دغيا تقطع. دونك انا غير كنقول لكم الراي ديالي، يعني داكشي اللي كنشوفو غير من اول شوفه كيف ما كنقولوا صافي. دونك هادو هما لي كوموند اللي كاينين. اي فوالا دونك هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى يكون ماشي نكون عجبتكم ولكن يكون عجبكم الفيديو. ما تنساوش انكم ديروا لايك وتبارطاجيو الفيديو مع الناس اللي كتعرفوا، وما تنساوش تخليو لي في لي كومونتير باش تقولوا لي شنو لي سوجي اللي مهتمين بهم اكثر. كيف ما كنت قلت لكم في الاول ديال الفيديو شنو بغيتوني ندير لكم في الفيديوهات الجايين. كما عطيتكم دي سوجي انكم نوريكم كيف تجمعوا لي بوين باش يزيدوا يتنقصوا لكم من غير هذاك الكوبون اللي عطيتكم ديال 20%. اي بالنسبه للكوبون الناس اللي باقي ما تفرجوش في هذاك الفيديو راه عطيتهم واحد الكوبون اللي كينقص لهم 20% اللي هو صداف 20. دونك هذا هو اللي كينقص لكم 20% من لا كوموند. ولا بغيتو كان واحد لي كيسيون حتى هما كيجيوني ديال كيفاش انهم مني تسالي لكم دوطاسيون كيفاش انكم تشريو لي كارت كادو. دونك الناس اللي مهتمين حتى بهذا الشيء المهم اي كيسيون اي شي حاجه مازال باغيين تعرفوها خليوها لي في لي كومونتير باش نعرف لي سوجي اللي غادي ندير لكم فيديوهات جايين. ونخليكم دابا نتلاقاو في فيديو اخر.